اهلا وسهلا بكم حبايب. اليوم انا وساندرا طلعنا جولة كلش طويلة بمناسبة دبي Shopping Festival. قررنا ان نروح نتسوق بدبي، بس عندنا concept عظيم اجينا بيه، انه ساندرا راح تتسوق من جهتها وانا راح اتسوق من جهتي، بس اكو twist جميل. شو اخبارك ساندرا؟ كلمة سريعة. ماشي الحال، كلش مشتاقة لكم وكلش متحمسة بهذا ال vlog. هسه ساندرا مشتاقين، oh my God، اول مرة بحياتي اقول oh my God. oh my God. فجبنا ساندرا اليوم بتحدي عالمي، تحدي ما يحتاج اقول لكم وصلوا لنا مليون مشاهده، راح يوصل 20 اكثر اصلا، 20 مليون. اي 20 مليون بيوم. شنو التحدي اليوم؟ التحدي هو انه انا وساندرا راح نزور 6 اماكن مختلفة بدبي، من كل مكان راح نشتري هديه للثاني، بعدين راح نلم كل هاي الهدايا نروح للبيت. واحد ما يعرف شنو مشتري للثاني، راح نكتشف الهدايا، بس لازم نحزر اسعار هاي الهدايا الى ان تصير مالتنا. بس الهدف من انه نتونسنا. انا وسندوره صار لنا هواي ما طالعين سوا. احنا حاليا في السيف دبي، وراح انا اروح بمكان وساندرا تروح بمكان. جاهزة؟ 3 2 1 جو. ما اعرف شو اشتري لها، ما اي مشكلة، ما تستاهل اي شيء. بس شو ورطني قاعدة بالبيت مرتاحة. دخلت بأول مغازة في مكان السيف، تتوقعون لو راح يحزر السعر مال هاي؟ 59 درهم. على فكرة كلش تشبه لؤي، يعني ترى هو لؤي الصراحة محتاج جنط للكاميرا مالته، فيعني ليش لا؟ إذا يحزر السعر مال هاي الشفقة يحطها thumbnail على اليوتيوب، خلاص راح اشتري لها. كملت أول هدية، خلينا نشوف شنو لؤي اشترى لي. أنا هسه بالمنطقة السيف الجديدة، هي منطقتين بالضبط، واحدة طرازها قديم وواحدة طرازها جديد. خلينا نشوف شنو هذا المحل Big Blue، تعالوا خلينا ندخل. خلينا نشوف ساندرا ايش تستاهل. هذا المحل مال adventure. اوف، اتصور ساندرا تحلم بهيج قياس. شنو هاي؟ هذا قفل، نقدر نشتري لها قفل على مود تقعد بغرفتها ما تطلع. شنو اريد اشتري فد شيء مزعج لساندرا. وهي الحلو بساندرا انه هاي ما يحتاج تروح البارعه وتستعمل، يعني حجمها صغير، حتى بالبانيو تقدر تلبسه وتغوص وتكتشف. نحط لها هيك سمك كذب على بالها صدق. اتصور شو رايكم بهاي؟ من قد ما تحرق اعصابي نشتري لها هاي. مشكلة ساندرا دائما يعني ما تعرف تطلع نفسها من المواقف البايخة، فإذا نشتري لها هاي ممكن تنقذها. شنو رأيكم؟ اوه، لقيت الهدية التحفة ساندرا. ساندرا حلمها انه تصعد على ال stage مثل مايكل جاكسون، مو عنده جفوف، فشنو رأيكم؟ شنو اشتريت؟ شنو اشتريت؟ عادي اشوف؟ يصير اشوف please؟ لا. خلصت من عندها. حلو. وصلنا الى ثاني destination اللي هو City Walk 2. متحمس جدا اشوف شو راح تشتري هنا. Good luck. ساندرا اختاري عدل. الشيء اللي محيرني انه ما اعرف اذا ساندرا اختياراتها حاليا اشياء مفيدة الي لو اشياء جدا خبيثة مثل ما انا اختار لها. سوف ندخل بهاي المغازة ونشوف شنو عندهم. راح نوصل راح نوصل راح نوصل. طبعا هي هدية جدا تضحك بس مفرحة. ليش؟ لأنه راح اشتري له جواريب and اسمهن happy socks. شنو يعني؟ يعني جواريب السعيدة. Geek Nation، خلينا ندخل نشوف هذا شنو. اوه عندهم PlayStation قديم. Geek Nation عبارة عن محل لكل الناس اللي يحبون اشياء ال geek. اوه حجم سندورة حبيبي، لو كبيرة عليها هاي. لازم اختار لؤي لون حلو، لون مفرح، على مود من يلبسهن يتذكرني كل يوم. شنو رايكم؟ تروح هيك للجامعة، اقدم لكم مدير المحل ابو ميكي الغالي. ما اعرف ياهن اختار بالضبط، بس I think راح اشتري له هذن الجواريب. ورايا حاطين ال cape مال باتمان، سوبرمان، Wonder Woman، فدا افكر شنو ال super power مال ساندرا، بعدين افتهمت ال super power مالتها انه مزعجة. okay اختاريت شنو راح اشتري ساندرا. قررت على ال cape مال باتمان لان اتصور يلوق اللون بشرتها. هاي فكرة هاي الفيديو كلش حلوة، يعني ما اعرف منو اللي لقى الفكرة، يا مبدع يا متألق. wow. انا جاي اشتري شامية، اجيب لك وياي؟ كوكا لو كولا؟ شوفها شوفها شوفها. ساندرا جبت بوب كورن، تدرين ليش؟ لأن أنت أحلى فيلم شايفه بحياتي. شو اشتريتي؟ لا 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 لا. حبايب حماس حماس، وصلنا هسه الميركاتو مول في جميرة ونتواصل بالهدايا مال نهاية السنة. سندورة أنا أريد هم إنه الفيديو يكون مفيد ويكون يعني إنه الناس تتعلم إنه شلون تعيش healthy هم، فهدية من الهدايا اللي أريد أشتري أشياء، اختاري أي وحدة و budget مفتوح والله. okay حاليا ثالث location في ميركاتو. اخ شنو هاي؟ كريسماس. بطل كامل هيك زين، ومن ينفتح يصير قلاصات زين، تحطون بيه شرب او اشياء هيك كرزات زين. هذا اول choice. اريد فعلا القى لها فد شيء مفيد، اقدر اشتري لها درون، بس مشكلة درون ما اقدر اطيرها بكل مكان يعني ممنوع. هذن الفارات واتوقع هذن راح اهديهن اللؤي، بس هن على فكرة يقصن، يعني اذا عندكم اجبان اذا عندكم كيك تقصوا بيه. Thank you very much. Bye bye. Bye bye. ساندرا بلغتني هسه انه لقت هديه مالتي وانا بعدني حاير. شنو؟ اقدر اشتري لها هاي، تقدر تحط راسها عليها من تسافر. okay كلش تعبت، راح اسد عيوني واختار اي شيء. ها شنو؟ okay ما راح اعرف شنو هي، راح اشتريها وافلت. افوكادو سماش، يلا. اموت عليها بعد، تخبل. وردة حياتي. بس لا تقولوا لها. شفتها الهدايا ترقص؟ اي جبتها بصورتها. لقيتهم، تعالي ساندرا، لقيتهم. Hello. Okay حبايب، والجولة تستمر، دقة، سرعة، خفة، حرارة، طلقة. رايحين هسه من ماركاتو إلى D3. D3 معروفة بالأشياء ال style، fashion، urban، أشياء trendy جديدة، جاية من طوكيو لهنا، جاية من نيويورك لهنا. المهم التألق الدائم، قعدوا لا تتحركون، هيك أريدكم تتابعوا الفيديو. طبعا D3 هي عبارة عن دبي Design District، أي شيء له علاقة بال design، بالفن، فن تشكيلي، interior design، graphic design، fashion، اي شيء له علاقة بالتصميم موجود هنا بهذا المكان، وصار من اجمل الاماكن اللي موجودة بدبي اللي يعجبني ازورها، لان كل الناس بقصتنا شباب نفس عمرنا، كلش creative، عندهم افكار مخيفه، واجي هنا دائما اندهش بالناس الموجودين واتعلم من عندهم كل يوم. شوف يعني حتى المانيكن تقول لك stop، ترى انا مو مانيكن طبيعيه، اكو فن علي. Oh, I love this. So what is this? This is a bag? انا احب ساندرا بس مو لهالقد يعني. 200? Yeah, this is the only one. This is from you. That's beautiful. Yeah. Oh. I love it. جنن. شوفوا اشياء ما تلقوها باي مكان ثاني تلقوها ب D3. على ما يغلفوا لي الهديه، احصائية سريعة راح تطلع لكم فوق. هل انتم جايين الى دبي او لا؟ اذا اي ضغطوا على اي وقولوا لي شنو اكثر شيء عجبكم بدبي وهل راح ترجعون من جديد؟ واذا لا، ليش لا؟ وشنو منتظرين على مود تجون لهاي المدينة الفظيعة المفضلة بالنسبة لي. Thank you. Thank you, sir. Bye bye. زين، انا شكلي لقيت سوبر ماركت، خلينا نشوف لوي شنو محتاج من السوبر ماركت. انا شقلكم خلينا نشتري لوي معطر، لان مرات يعني شلون نشرحها بطريقة حلوه. هلا. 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 جينا نضرب شوية فيتامينات، ساندرا راح تاخذ orange juice وانا، oh, you have coconut. Is this a real coconut؟ بعد هي الريحة مال تايلاند مغلفه. شوف شوف. Okay. Bye bye. يلا وين نروح هسه؟ وين نروح؟ Global Village. العالميه. فمثل ما تشوفون احنا كل هاي الاماكن زرناها بيوم واحد، بس لا تسوون اللي سويناه شيء جنوني. بلشنا الساعة 1:00 وهسه الساعة 6:00، بس راح نروح هسه ال Global Village، القرية العالميه، ناكل، نفتر بيها شوية، نراويكم ونرجع للبيت نفتح الهدايا. Shine all like a fresh cut tree. I fall for your life. والله صدق Global، شوف كل الجنسيات متجمعة وكل واحد يجي فخور ببلده، تعال اكل من عندي، لا تعال اشتري من عندي، لا تعال شوف لوحاتي. حلو حلو حلو. شو داخل البطاطا هذا؟ Evet. Okay، انا وساندرا هسه تفرقنا، ما اعرف هي وين راحت، بس انا رحت اجي الدولة شوية عجيبة وغريبه، عمرنا ما رايحين لها، بوسنيا. راح ندخل في بوسنيا، خلينا نشوف شنو هاي الدولة اللي عمري ما رايح لها عندهم، وشنو معروفين وشنو تقاليدهم، وشنو اقدر اهدي ساندرا فشي من عندهم. مواد غذائية طبعا، الظاهر هم معروفين بالجبن الطبيعي. حاليا بدي اشوف بس اكل. شنو هاي مثلا؟ والله تقاليدهم شكلها يعني قريبة على التقاليد العربية، أنا منصدم هسه حاليا. واحدة من المغازات في الإمارات كلش عجبتني، عندهم أشياء صنع إيد. هاي هنا طاسة تحط بيها شمعة أو شيء، فأتوقع راح أشتريها اللؤي لأن أحس ترهم ببيته. دخلت بهذا المحل من مسدونيا، العلم عندهم منتجات جايبيها من مسدونيا حصريا، فراح اشتري شغلات الساندرا ونخليها تحزر هي بيش. Okay, so I'll take this and this. Yes, like this. How much is this? فاحنا نجرب اكلهم اول شيء وبعدين نحجز طيارة. This Christmas is mine and yours. They are singing 'cause love endures. This Christmas is mine. This Christmas is mine and yours. يلا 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 يا بيت. حماس حماس. إذا حبايب جمعنا كل الهدايا وحان وقت فتح الهدايا، كشفهن وحذر أسعارهن. جاهزة؟ عندنا كل واحد 10 ثواني على مود نحزر سعر الهدية، إذا حزرناها نعيد ونقول هاي الهدية تصير مالتنا، إذا ما حزرناها نرجعها للمحل. جاهزة؟ جاهزة. هدية منك، هدية مني، هدية منك، هدية مني، هدية منك. Arabia to go. شنو؟ هاي شنو؟ شوف خطأ. عندي 10 ثواني. okay. 3 2 1 go. 100 درهم. اقل. 50 درهم. yes. ب4 ثواني، ب4 ثواني. ثواني اقل. wow. هاي ب50. ولو شيء ما اعرف اذا مفرح لو لا انه هاي صارت مالتي، بس انا جاهز ومستعد. تخليها ذكرى احلى. يا ذكرى، الفيديو كله راح اسويها. صارت مالتك، مبروك، الف مبروك. والان سوف نفتح الهدية مالتي من السيف، لها علاقة بالغناء مالتك. okay. جاهزة؟ ترى والله رياضة. شنو غناء؟ لا هاي تشوف تلبسيها. ايه. عمد من تلزمي الميكروفون ما تتوسخ ايدك. ها مو ساندرا عندها 4 اصابع بس. الخامس بقى بالقريه العالمية. لازم تحزرين السعر، اذا من رغبتك وحلمك انه هذا الشف يصير مالتك. okay. لازم تحزرين السعر، اعرف التوتر جدا عالي بالنسبة لك لان هاي من الاشياء اللي تتحلمين ان تملكيها. جاهزة؟ صدق حلم. عندك 10 ثواني. زين عندي فكرة. 3 2 1 go. 70. لا اكثر. 80. اكثر. 90. اكثر. 100. اكثر. 130. اكثر. 140. اكثر. 150. اكثر. 160. اكثر. 170. اكثر. 200. اقل. لا خلصت. oh my God، شنو هاي؟ 200 يعني مو 100. 175 كان السعر مال هذا الشف الحلو، وما اتصور راح ارجعه، راح ابقيه عندي على مود اطلع على البايسكل. okay طبعا اقول هذا طبعا طلع اشتراء على مود هو يستخدمه. كلش متحمسة هاي كهدية انه انت تشوفها. والله؟ اي. يلا انا جاهز. افتحها. تن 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 cheese knife. يعني سكاكين مال جبن. yes. بس لازم هسه اشتري جبن. ها فارة. لا دانات جلد. دانات جلد. انا سامع الفار ياكل الجبن مو يقص الجبن. يلا 3 2 1. وفي هذه اللحظة مر تيار شديد من الغباء على لؤي، وأصبحت ساندرا تقول أقل ولؤي يجاوب أكثر. 200 درهم. أقل. 250. أقل. 220. أقل. 210. أقل. 200. أقل. 150. أقل. 120. 100. أقل. 70. خلصت خلصت خلصت. شنو؟ لا لا لا، ما بقى لك شيء، ما بقى لك شيء. ايش قد كانت؟ 95 درهم. اوف. yeah اوف كلش قريب. ترى من كل عقلك لؤي؟ باتمان. صدق؟ البس باتمان. كلش عاجبني اجربه. 3 2 1 go. 200. اقل. 150. اقل. 140. اقل. 100. اقل. 90. اقل. 8. اقل. 70. شو اكثر؟ 75. yes. ب8 ثواني الك من حلالك باتمان ساهي. I love it. باتمان ساهي. okay خلاص هاي من D3. الهدية الجاية. okay زين اي من D3. D3 يعني design، يعني fashion، يعني شنو؟ يعني فد شيء. بالعافية. معطر ربط من اكس، من Design District. اي okay. بها فارزات، بها فاصلة. فاصلة سهلة لو فاصلة صعبة؟ صعبة. عندك فكرة يعني. اوف يعني لا انا اريده وراح يوترني. زين يلا. 3 2 1. 3 درهم. اكثر. 4 درهم. اكثر. 5 درهم. أكثر. 6 درهم. أكثر. 10 درهم. أكثر. 15 درهم. أكثر. 20 درهم. اقل. 18 درهم. اقل. 17 درهم. okay. 16. ايش قلت؟ okay، 17 فاصلة 75. انا وصلت لل 17. okay. راح أعطيك إياها، راح أعطيك. شو نقول؟ نقول مبروك. مبروك ونقول نستاهله، ومو بس انا، انت همينه تستاهلينه. زين. هاي فعلا هديه. بين من شيء. كلش عجبتني بصراحه وحسيتها cute وقريبه على شخصيتك. والهديه هي، فتح عيونك. هاي شنو؟ جنطه. لا، oh my God. ايه. okay، هاي شو تفتح؟ تنفتح، ايه. wow. يلا، 3، 2، go. 300. اقل. 200. اكثر. 250. اقل. 240. اقل. 230. أقل. 220. أقل. 210. yes، مبروك. thank you. هذا باتمان يتمشى ب D3. le BHV Marais. اي. اوه، okay. عليكم بالفرنسي. او مغلي فيها حركات. ساندرا، شنو انت، بابا نويل لو شنو؟ اوه، هاي هم صعبة شوي. لؤي، خليني اشرح لك، من افضل ماركات Happy Socks، Happy Socks. لك لك، ركزوا وياي، هذين احلى شيء تلبسهم بالبيت وتتمشى براحتك. تفاح وعلى عليه. من تعرف انه ما مربي اختك صح، ما معلمها انه شلون تحترم اخوها الكبير. لؤي، لك Happy Socks. هو جراب، بس جراب طويل، يعني المفروض double السعر. انا جاهز. 3، 2، 1، 70. اقل. 60. اقل. 50. اكثر. 55. أكثر. 54. أكثر. 55. أكثر. 56. أكثر. 57، 58. شنو؟ 58. مبروك. thank you. جواريبي. thank you. cute. ترى شنو؟ ما اعرف، توترت بالمحل، ما عرفت شو اجيب لك. لعبه اسمها افوكادو سماتش، كارتات. cute. واعي. شوف الداخل مال افوكادو. والكارتات كلها هي مثل اونو بس cute اكثر بهوايه. واللعبة انه كل واحد يحط ورقة الى ان الاوراق تعطي فد شيء معين، واول واحد يحط ايده عليهن يفوز. جاي نلعب الى افوكادو سماتش، وساندرا حلمها انه تتملك هيك شيء. جاهزين؟ حلمي، كل شيء حلمي. إيه. جاهزين؟ زين، يلا. 3، 2، 1، go. 50. اكثر. 60. اكثر. 70. اقل. 65. yes، 5 ثواني. yay. 5 ثواني صارت راح ألعب الك. افوكادو افوكادو. طبعا راح العب. شايفين باتمان يمزح. اوه، لا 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 لا. شغل محلي. يا شغل شغل يدوي. اماراتي. شنو هالاجواء الرومانسيه؟ هتجو، 20 درهم. اكثر. 30 درهم. اكثر. 34 درهم. اكثر. 35 درهم. أكثر. 36 درهم. أكثر. 40. أكثر. 50. yes. لا، wow، بس توقعتها ارخص بهوايه. إيه، لا. wow، حلوة حلوة شو حلوة ما حلوه. اذا وصلنا الى اخر هديه مني لك، هم من Global Village. زين. و الدولة اللي اختاريتها هي ماسيدونيا. صدق ماسيدونيا، تحية خاصة لكل متابعينا من ماسيدونيا. هو ماسيدونيا بس يجوز. لا، هاي شنو؟ جبت لك اكل من ماسيدونيا. wow. هذا اسمه ستوبي فليبس. هذا اسمه choco ستوبي فليبس. وهذا اسمه cream banana. بس انا حابب اضيف له ستيبس، ما اعرف ليش، ما اعرف يعني ستيبس. wow. زين، okay. 3، 2، 1، go. 30. اقل. 25. اقل. 20. اقل. 19. اقل. 15. اقل. 14. اقل. 10. اي. 10، لا يا صدق. تخيل ذني كلهم جايبين من ماسيدونيا ب 10 درهم بس. oh my God. wow. wow، صدق wow. wow. صدق wow، وهاي بالمناسبة كلش عندك. اذا حبايب، شكرا على المتابعه، اتمنى انه هذا لحظة لحظة، شنو جاي تنهي ال vlog؟ اي. معقولة تنهي ال vlog؟ ليش؟ انا عزيزي الحبيب لؤي ساكت. إيه. عندي مفاجأة لك. شنو؟ انا عاجبني اشكرك، انا باكر مسافرة، بس صدق ونستني باخر يوم دبي قبل هذا ال weekend. محتاجه شيء؟ لا، ما محتاجه شيء. فيزا ما طلعت؟ لا. okay. اسمعني اسمعني. اسمعني. اخوي، اي، عندي مفاجأة لك. بس لازم هم تحزر السعر مالتها. اوف. اذا تحزر السعر مال هاي المفاجأة اللي هي فد شي اكو بداخل الرسالة، ال envelope. زين، راح تروح لهذا المكان، IMG World of Adventure، اللي هي مدينة العاب. مدينة على الالعاب. مود تتونس، على مود تعيش حياتك. هاي عمري ما رايح لها، مدينة العاب داخلية في دبي. دبي. IMG World، wow. زين، فبداخل هذا الظرف اكو اي ريحه IMG، ريحه. مو انا بعرف. هل انت جاهز؟ جاهز. زين، يلا. 3، 2، 1. 150. اكثر. 200. أكثر. 250. اكثر. 300. اقل. 270. أقل. 260. اكثر. 265. اكثر. 268. اكثر، yes. 268. لا، على اخر ثانيه. آخر على ثانية. اخر.